السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مباركه. جبت لكم قريشلات هشاشين خفافين مفشفشين منسمين اقتصاديين البنات بلا بيض، وكيطلعوا واعرين واعرين ما تشبعوش منهم. المهم قبل كل شيء like واشتراك واحد التعليق، ما خسره والو ما خسره والو. شفتي la vidéo واحد ال like الله يرضي عليك. المهم باش حتى انا كنتحفز وكنقدر يعني نبقى نعطي هكا. يعني كاس ديال لاروب ديال السكر، قبيصه د الملحة، نص كاس ديال الزيت، نخلطو كلشي، خلط خلط خلط. يعني كاس د الحليب يكون دافي، المهم بدرجة حرارة المطبخ، ونخلطو نخلطو نخلطو. عرفتوا البنات راه ما تشبعوش من هاد القريشلات فنين. هنايا جوج معالق ديال الزنجلان، معلقه ديال النافع، معلقه ديال حبه حلاوة، حتى هما منقيين ومغسولين. نديروهم في الخليط في ال bol، نزيدو نحركو مع بعضياتهم. وكاس ديال الماء دافي، يعني هي قشور ديال البرتقاله كاملة يعني بشرتها، وضفتها للخليط. واحد النسمه كدور في الدار ملي كيطيبوا البنات ما يمكنش خطيرة. معلقه ديال خميره حبيبات وملعقه ديال الدقيق، نخلطو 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 ونديرو التفاعل، نخليهم يتفاعلوا مع بعضياتهم واحد 10 دقائق ونرجعوا ليهم. باين عليك مازال ما درتي ليا like، غاديريه راه غيعجبك الحال. الا ما عجبك la vidéo الجاي ان شاء الله ضروري غيعجبك. المهم هنايا من بعد ما تفاعلوا معنا المكونات رجعنا غادي نضيفوا الدقيق. وسر هذه العجينة انها تكون مرخوفه البنات، ما غاديش تدلكيها مع حتى حاجة، غير هو تكون مرخوفه كتلصق في اليدين، ما هي جارية بحال السفنج وما هي قاصحة. درت في هذا الخليط كاملة خدا ليا 6 ديال الكيسان ديال الدقيق الفورز، كنغربلهم بطبيعة الحال وكنخليوهم يختمروا. كنبداو نخلطوا بشوية بشوية حتى نشوفوا يعني الخليط ديالنا خدا القوام المناسب. كيف ما كتشوفوا راهو بهذا الشكل، وهذا هو السر ديال التفشفيشه ديالو. يبقى لك حتى في الثلاجة 3 ايام 4 ايام 5 ايام ما غيوقع ليه والو، كيف ما طيبتيه كيف ما غادي تاكليه. وهنايا خليته حتى اختمر مزيان، خليه على حسب درجه حرارة الجو، خليه ساعة 40 دقيقة حتى تشوفي الحجم ديالو تضاعف. وهنايا غادي نبدا ندير يعني في يدي شوية ديال الزويته، وناخذ كويرات بحجم يكونوا هكا متوسط، بحال ديال المسمنه، حيتاش ونبعدوهم على بعضياتهم، حيتاش هما ملي كيختمروا يعني باش ما يتلاصقوش مع بعضياتهم. كيف ما كتشوفوا بحال المسمنات قرصتهم اللي ساليتهم قرصتهم، كيف ما كتشوفوا كيبانوا لكم مقومين مزيان، الزرارع مقومين كيبان لكم هما هادوك. واحد الريحة البنات ملي شعلت يعني حطيتهم في الفران هكا واحد الريحة تدور في الدار يا سلام. انا بما ان الخليط ديالنا ما فيهش البيض غادي ندير هنا واحد 2 معالق حتى 3 معالق ديال الحليب، زدت عليهم قهوة سريعة الذوبان، خلطهم مع بعضياتهم ودهنت الكويرات ديالي ورشيت عليهم الزنجلان ودخلتهم الفران يكون سخون، نزلتهم لتحت هو الاول طابو من التحت، عاد طلعتهم الفوق يتحمروا وبالصحه والراحة كيطلعوا واعرين واعرين. يلا خلي لي واحد commentaire تشجيعي وبالسلامه عليكم حتى اللقاء الجاي ان شاء الله الا كنا في الحياة، وبالسلامه عليكم.